كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن عليه السلام بلندتر صلوات صلی اللہ قد اقبل وقال السلام عليك يا أماه وقلت عليك السلام يا قرة عيني وسمد فائدي فقال يا أماه إني أشم عندك راية طيبة كأنها راية جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك وتحت الكساء فأقبل الحسن عليه السلام نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله تأذن لي أن أكون تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوزي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين عليه السلام بلندتر صلوات صلی اللہ قد اقبل وقال السلام عليك يا أماه فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وسمت فائدي فقال لي يا أماه إني أشم عندك راية طيبة كأنها راية جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك وخاك تحت الكساء فدنا الحسين عليه السلام نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه السلام عليك يا من أختار الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك فدخل معهم تحت الكساء فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب عليه السلام بلندتر صلوات صلی اللہ وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك راية طيبة كأنها راية أخي وابن أمير رسول الله فقلت نعم ها ولديك تحت الكساء فأقبل علي عليه السلام نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله تأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ويا وسيب خليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنتي ويا بزأتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء فلم أكلمنا جميعا تحت الكساء أخذ برسول الله بطرف الكساء وأمنا بعد يمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وأدعو لمن أداه ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وأذهب عنهم رجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآله فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان السماوات إني ما خلقت السماء منية ولا أرض مضية ولا قمر منيرا ولا شمس مضية ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا في محبة هؤلاء خمسة الذين هم تحت الكساء فقال أمين جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة معدن رسالتي هم فاطمة وأبوها وبحلها وبنوها فقال جبرائيل يا ربي أتأذن لي أن أبدل الأرض لأكون معهم سادسا فقال الله نعم قد أذنت لك فأبت أمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله لا يقرأ السلام
ويخشى بتحت والإكرام ويقول لك وعزة جلالي إني ما خلقت السماء منيرا ولا أرض مضيئا ولا قمرا منيرا ولا شمس مضيئة ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أكون معكم فهل تأذن لي يا رسول الله فقال رسول الله عليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لي أبي إن الله قد إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم رجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد فقال علي لأبي يا رسول الله خبر مال جلوسنا هذا تحت الكساء من فضل عند الله فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبي ثاني رسالة نجي ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفي جام من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم رحمة وعفتهم بملائكة واستغفر له إلا أن يتفرقوا فقال علي رضي الله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة فقال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثني بالحق نبي ثاني رسالة نجي ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفي جام من شيعتنا ومحبينا وفي مهمون إلا وفرج الله همه ولا مغمون إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وكذا الله حاجته فقال علي رضي الله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة بلندتر صلوات